معانا الأستاذ مصطفى التريكي بعد 18 سنة من عملية شخير وعملية حاجز أنفي وعملية تجميل سقف الحلق واللهاء. هنتفرج على شكل الحلق بتاعه. قول يا أستاذ مصطفى. أيوه ممتاز جدا. أيوه ممتاز جدا. ده شكل الحلق بتاعه. الحمد لله ما شاء الله. حاجة زي ما بيقولوا كده يعني عملياتنا كلها كده بالمنظر ده. الدكاترة هتشوف الكلام ده تعرف كويس قوي نتيجة عملياتنا ايه بعد 18 سنة. الحمد لله على سلامتك يا استاذ مصطفى. الله يسلمك. الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك ووريني مناخيرك برضو نطمن كده على الانف. تمام ما شاء الله. الناحية دي ناحيتين مفتوحين. النفس كويس. طب كويس. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. الحمد لله على السلامة.